دعاء رؤية الرعد. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. عن عبد الله بن الزبير أنه كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، ثم يقول: إن هذا لوعيد لأهل الأرض شديد. إذن ما هو دعاء رؤية الرعد؟ سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. أحسنتم جميعاً.